مبادرة لتقاسم الآراء والأفكار حول موضوع تداعيات كورونا حول التنمية المحلية. إنها فرصة أيضا لتقديم بعض الملاحظات حول الأبعاد والآثار المركبة والمعقدة والشاملة لفيروس كورونا 19 على المجتمع، على السياسات وعلى الدولة والمؤسسات بتنوعاتها في ظل هذه العولمة السائدة وفي هذا النمط الإنتاج. سأباشر في لدينا مجموعة من المشاكل تقنية لأنه إذن بعد هذه المقدمة، ما معنى التنمية؟ دونك لا أدخل في تفاصيل المصطلح، لأنه التنمية غالبا كثير من الناس يعتقدون أن الديفلوبمون لوكال أو التنمية المحلية بمعناها كمشروع. التنمية ليست مشروع، التنمية مسلسل، صيرورة مركبة ومعقدة. مركبة لماذا؟ لأنها تجمع ما بين السياسي والاقتصادي، الاجتماعي والبيئي، ومعقدة لأنها تجمع بين فاعلين مختلفين سواء في المصالح أو الأهداف أو الصفات القانونية التي يتدخلون فيها في المجال. إذن هؤلاء الفاعلين سيكونوا سواء الدولة، المنتخبون أو الساكنة، الجمعيات المجتمع المدني، القطاع الخاص، أو الشركاء تقنيين كانوا أو سياسيين، زائد ما يسمى بالأدوات القانونية اللي يمكن اللي كترتكز عليها هذه التنمية المحلية. ومن هذه المبادئ يمكن اللي كتركز عليها هي مدى التعاقدات اللي يمكن في اطار سواء في لو بلان كومونال دو ديفلوبمون، في مشاريع جماعيه، او في لي بلان ريجيونال دو ديفلوبمون، في لي شيما اي لي فون دو ديفلوبمون، في اطار شراكات، تعاقدات، دي كوفينانسمون، في مساهمات ماليه متعدده الاطراف، او في اطار شراكه في اطار التدبير والتسيير الى اخره. اذا التنميه بهذا المفهوم فعلا معقد. بطبيعه الحال كانت واحد المجموعه ديال المشاريع اللي كانت انطلقت وجات في وانعكاسات هذا كوفيد 19 على التنميه في العالم كانت في الحقيقه بواحد الشكل سريع وشامل ومتعدد الآثار سواء على جميع القطاعات. الآن كنشوفوا مثلا في مجموعة ديال الدول سواء كاين واحد سياسات مختلفة في التعامل مع هذه الأزمة، سواء هناك من فضل الاقتصاد على الإنسان، من فضل الإنسان من حاول في تزاوج المصالح ما بين السياسي والاقتصادي والاجتماعي إلى آخره. هناك الناس اللي مجتمعات اللي الآن خرجت من الحجر الصحي، بعض في على الأبواب، وبعض والصنف الثالث اللي تحاول ما أمكن يلقاو التوافق في التعامل مع هذه الجائحة عبر واحد مجموعة ديال البادرات المبادرات والتوازنات لكل دولة. دونك بشكل عام المؤشرات بشكل عام توحي بأن هناك أزمة اقتصادية خانقة اللي يمكن التداعيات ديالها تكون في المرحلة ما بعد الحجر الصحي، لأنه هنا اللي غادي تنفجر واحد المجموعة ديال التناقضات اللي غادي نحاول نداركها في هذا العرض بواحد الشكل موجز. طبيعة الحال هذه ارتسامات لا تنبني على واحد البحث علمي إلى آخره، إنه كما تشوفوا بأن أي بحث علمي خصو الزمن، التاريخ،
وخصو واحد البحث ميداني. ولكن هنا حاولت ما امكن ان اجمع بعض المؤشرات اللي يمكن نقدروا نستنطقوها ونرسموا واحد الصوره مستقبليه اللي يمكن تعاقديه اللي يمكن نقدروا نتعاملوا معها مستقبلا. اذا فإلا مشينا مثلا غير خدينا البنك لا بنك مونديال البنك الدولي اللي في اخر اعلانات ديالو في اخر مقررات ديالو اللي قال بان تقريبا واحد الاقتصاد العالمي في 2020 و2021 غادي يعرف واحد القدر من الانكماش يوازي 4.4.5% تريليون دولار في بشكل اجمالي. 4.5 تريليون دولار اجمال اقتصادي اللي في حقيقه مهم بزاف، اللي تيشمل تقريبا المنطقه ديال جنوب اسيا بالكامل، ما كتوصلش 3.5 ديال بليون دولار، وتقريبا تيوازي تيفوق اجمال الناتج المحلي لكافه بلدان امريكا اللاتينيه والبحر الكاريبي، وبالإضافة إلى الشرق الأوسط وشمال إفريقيا. إذن كتعرفوا الحجم ديال هذا الوباء والانعكاسات ديالو على الاقتصاديات أو على المحلية الوطنية والدولية في الترابطات ديالها. دونك ومع أن الأبعاد الاقتصادية للأزمة تستحوذ كل شيء الاهتمامات الآن، كاين واحد المجموعه ديال المؤشرات اللي تشير بان هناك واحد النوع من الشلل واحد المجموعه ديال الشلل اللي غادي يقيس الاقتصاديات الوطنيه في نفس الوقت، ولكن الانعكاسات الخطيره اللي غتكون خاصه على الخسائر البشريه، لانه كاين واحد تقريبا بشكل عالمي كاين تقريبا من ملايين البشر في افقر بلدان العالم على حافه الهاويه. وهذا يعني بان كاين واحد مجموعه ديال مجموعات بشريه اللي داخله في الفقر او في واحد النوع من الهشاشه. اذا غتدخل في واحد المرحله اخرى ديال التفقير بواحد الشكل اللي يمكن عندها واحد القوه ديال الرعايه الصحيه او للتخفيف منه او لمواكبه يمكن واحد المجموعه ديال القطاعات اللي عرفات واحد التضرر كبير، واللي وجدت نفسها شفتوهم محرومه، سواء هذه الاقتصاديات وجدت نفسها محرومه من التجاره، من محاولات التحويل، المهاجرين، المغتربين، الاستثمار، الوظائف. إذن واحد مجموعة ديال الكوارث الإنسانية اللي يمكن توقع ما بعد كورونا في مجموع الدول العالمية، لأنه غادي الاقتصاد البشري يمكن يدخل في واحد السيرورة، في اون ريزيليونس، يدخل في واحد مجموعة ديال التوازنات اللي كانت ما قبل كورونا. خصو واحد الوقت باش يسترجع القوة ديالو، الدينامية ديالو إلى آخره. إذن إلا مشينا في افريقيا مثلا، ناخذ غير افريقيا على حسب التوقعات ديال البنك الدولي، 80% من العمال في القطاع الغير الرسمي الغير المهيكل، اذا فلو سيكتور انفورمال 80% اللي بطبيعه الحال اللي داخلين في الصناعات الخدماتيه او في الحرف الخدماتيه، وداخلين في المهن الغير الرسميه، واللي غادي تعيش واحد التضرر كبير، تقريبا ما يماثل 4/5 من الاشخاص من القوه العامله في العالم، اللي كتشكل تقريبا على حسب الاحصائيات ديال البنك الدولي 3.3 مليار بالاغلاق الكامل او الجزئي للاماكن العمل.
في افريقيا تقريبا 100 مليون شخص اللي معنيه في هذا، اللي محشوره في هذا الهشاشه. اذا وبطبيعه الحال الجائحه ديال كورونا اللي زادت في تفاقم المخاطر القائمة الناجمة، لأنه قبل الجائحة كانوا جوائح أخرى اللي كانت تثقل الدول النامية أو الدول في الإفريقية أو أمريكا اللاتينية والأخرى الضعيفة، خصوصا في الصراعات والعنف، الحروب، زائد ضعف الحكومات في سواء في السياسات تدبير الشأن الاجتماعي، زائد أسراب الجارات التي تدمر المحاصيل، إضافة إلى إشكالية الأمن الغذائي إلى آخره. إذن آثار فقدان الأجور سوف تنعكس تدريجيا على الأسر، ومنها على المجتمعات المحلية، ومنها على المجتمعات الوطنية بأسرها sur la nation. في الشأن المغربي دونك اللي فيه كوفيد 19 بطبيعة الحال غادي يكون عنده واحد الأثر في نفس الشاكلة العالمية، ومن ضمن الآثار ديالو هو ارتفاع البطالة. ارتفاع البطاله اللي غادي يكون واحد مؤشر كبير بزاف في الحقيقه. اللي نعطيكم غير واحد المثال، مثلا في القطاع السياحي كاين 8500 وحده في خدماتيه سياحيه اللي الان مسدوده، تقريبا مسدودة نهائيا، ما يمثل 500,000 أجير. إذن زيد لها الخدمات في لو سيكتور انفورمال. لو سيكتور انفورمال في المغرب تيمثل تقريبا 37% ديال لي زومبلوا اور سيكتور اغريكول، خارج الشغل في اطار الفلاحي، والاطار الفلاحي نيتر واحد الكميه كبيره ديال الشغل الغير انفورمال، غير المنظم اللي كيترتكز عليه القطاع السياحي الفلاحي. دونك تقريبا في لو برودوي انتيريور بروت ديال المغرب هادشي تيمثل ما يقارب 20% على حسب الاحصائيات اللي عندنا، وبطبيعه الحال تيحرك واحد الاقتصاد اللي تقريبا ديال 170 مليار درهم. وهذا يعني بان هذا القطاع بالذات ديال الخدمات ديال لانفورمال غادي يعرف واحد اختلالات كبيره، لانه عنده ارتباطات بواحد المجموعه ديال القطاعات الاقتصاديه، سواء حتى السياحه كترتكز على الانفورمال. وتنشوفوا مثلا غير في الاحصائيات اللي تعطى واخا كاين 500,000 يلا كاين 130,000 عامل اللي ديكلاري في السي ان اس اس. بمعنى السياحه في حد ذاتها قطاع اللي كيعتمد على واحد المجموعه ديال واحد الشغيله يد عامله اللي مازال داخله في لو سيكتور انفورمال، إضافة إلى الصناعة التقليدية إلى آخره، الفلاحة، واحد المجموعة ديال ما يمثل تقريبا واحد 2 مليون ونص ديال الشغيلة في إطار المغرب. إذن هذا في حد ذاته مشكل اللي يمكن غادي نواجهه مباشرة بعد الكونفينمون. كيفاش يمكن غادي نداركوا هذه الإشكاليات الكبرى والاختلالات اللي يمكن غادي تنعكس على البنية التحتية، على البنية الاجتماعية، وعلى البنية الخدماتية بشكل عام. المؤشر الثاني الآخر هو ما يسمى لا بوبيريزاسيون فينيرابيليتي، هذه الهشاشة الاجتماعية اللي يمكن الآن يمكن تقدر ما غاديش تقيس غير الطبقات الشعبية، وإنما يمكن غادي تمس الطبقات المتوسطة. وإلا مست الطبقات المتوسطة تعرفوا بأن هي تقريبا واحد سي لو موتور دو لا كونسوماسيون اي دي ديناميك سوسيال، اللي عندها واحد الفعالية كبيرة في إطار تنشيط المجتمع والاقتصاد والاستثمار
الاستهلاك في سواء في الحضاري أو في القروي، زائد على الفلاحة، الصناعة، واحد المجموعة ديال المنشآت الصناعية الآن مغلقة، لو توريزم إلى آخره. إذن كاين خصوصا ما عندناش واحد الآفاق، واحد الرؤية لأنه باش غادي نحركوا الآن مثلا القطاع مثلا نعطي ديال السياحة راه ما يمكنش يتحرك في ظرف في سنة. إذن لأنه السنة تقريبا واحد دونك كيفاش يمكن غادي نسايروا هذه الانعكاسات على بعد واحد السنة من هنا الفوق. إضافة أن الشركاء ديال المغرب سواء في إسبانيا أو أوروبا أو فرنسا إلى آخره كانوا بحد ذاتهم متضررين بهذه الجائحة ديال كورونا كوفيد 19، متضررين اقتصاديا اجتماعيا إلى آخره. إذن الأسواق ديالهم الآن غادي او النوع ديال الشراكات اللي كانت عندنا خصنا نشوفوا الطريقه ديال اعاده النظر في التنشيط ديالها، لانه كاين مجموعه ديال الحاجات الان اللي خدات اولويات اللي ما كانتش قبل. دونك هاد لي زامباكت ولا لي زانديكاتور ماكرو ايكونوميك ما سهلش باش غادي دير ان ايفالياسيون ديالهم، خاص الوقت وخاص مازال واحد المجموعه ديال المعلومات اللي يمكن غادي يستحضرها يمكن اي محلل. لكن كاين تقريبا واحد المجموعه اللي ديال المؤشرات اللي يمكن ظهرت، هي لونديتمون دوفغي غرامبي، بمعنى الاستدانه غادي تجي طالعه. تنشوفوا مثلا حتى في الاستراتيجيه ديال البنك الدولي الان اللي حاول يدير واحد المجموعه ديال العروض لمواكبه اثار ديال كورونا، بمعنى واحد المجموعه ديال المشاكل اخرى ديال الديون الى اخره. لو ديفيسيت بوبليك اللي كان ديجا مهم بزاف اللي غادي يزيد يتعمق اكثر، لانه الا كانت عندنا مثلا في 2019 على ما اظن واحد 2.7 ديال التنميه، الان راه غتكون عندنا تقريبا واحد 3.2 ولا 3.5 ديال ناقص. ناقص. اذا كيفاش غادي تعوض واحد الخصاص اللي كاين اون فورت بريسيون ديال سور لي ريزيرف دو دوفيز، لانه لا دوفيز اللي حتى الان تشوفوا بان حتى المهاجرين في الخارج اللي كانوا ربما كانت واحد اون سورس ديال لو دوفيز ديال العملات الصعبه ما غاديش تبقى الان، لانه الان غادي تدخل في واحد الاكتفاءات محليه لكل دوله. اذا زائد السياحه اللي كانت واحد المورد ثاني ما غاديش يبقى. اذا كيفاش يمكن غادي نتعاملوا مع الاشكاليه ديال لي ريزيرف اون دوفيز. لا فابل اتراكتيفيتي دي انفستيسمون برودكتيف، كيفاش يمكن مازال نواصلوا في المواكبه ديال التفعيل ديال الجاذبيه ديال الاستثمار، et خصوصا اخيرا la mondialisation ديال les impacts sur les nations اللي غتبدل هاد العولمه ديال هاد الانعكاسات او التداعيات، غادي تبدل الاولويات اللي كانت. اذا كيفاش يمكن غادي نتجاوبوا مع هاد الاولويات على الصعيد الداخلي المغربي. على الصعيد السياسي بطبيعه الحال كاين واحد الاشكاليه اللي الان ظهرت وكتظهر ويمكن غتظهر اكثر، لانه سي كيل ريديفينيسيون دو لا بلاس دو ليتا et sa proximité des citoyens. نظن هنا غادي ندخل باكثر حده، وربما وهذا مهم لانه كاين واحد هذا الكونفيرمون اعطى واحد النوع ديال الثقه في المؤسسات ديال الدوله. كيفاش يمكن نحافظوا على هذا الارث في بعد كورونا وبعد هذه لا بيريود ديال الكونفينمون. Donc la gestion du confinement ديال la crise ديال les mesures de lutte sanitaire بطبيعة الحال خلقت واحد التفاعلات اجتماعية وسياسية وانعكاسات، وخلقات واحد الابتكارات جديدة اللي غادي نطرق لها حتى هي. من بعد كاين تنشوفوا بان كاين واحد المجموعة ديال la résistance de certains face aux décisions des institutions de l'État devient actuellement marginal، لأنه
التناقضات يمكن الان في هذه المرحله هذه ماشي هي اللي غتكون بعد كورونا. اذا بعد كورونا بعد هذه الجائحه غتكون تناقضات اخرى اللي خصها تستدعي ميثودولوجيات وتقنيات ومواكبات يمكن مختلفه اللي تستدعي التفكير العميق والعلمي من الان. Donc, il est pertinent de renforcer le rôle de l'État en matière d'encadrement des citoyens, c'est sûr. لأنه الآن تفعيل التقارب la proximité بين الدولة والساكنة عندهم ظهرات كيفاش يمكن غادي تدعم اكثر وتعطي نتائج انعكاسات سواء على لا غوموتيفاسيون في الانفستيسمون لا غوموتيفاسيون او ترافاي لا بي سوسيال الى اخره. دونك هذا جانب اللي ضروري نستدعيوه في اي من بعد كاين لي بوليتيك بوبليك ديال ريجيونال لوكال الى اخره السياسات المحليه اللي تنشوفوا عندنا بحال تقريبا الان كلشي وقف انعكاس انطباع يمكن لو ستاند باي كلشي السياسات المحليه ديال الجماعات ديال الجهات ديال الى اخره عندنا بحال تقريبا الان كلشي منكب على واحد الاشكاليه الرئيسيه اللي هو محاربه جائحه كورونا. ولكن بعد غادي تظهر كلشي هاد المسائل اللي تاخرت تجمدات الى اخره كيفاش يمكن غندخلوها في واحد الرؤيه جديده لانه ما يمكنناش نقراوها بنفس الطريقه لان خصنا نقراوها مع الاخذ الاعتبار بها سواء الاولويات اللي غادي تتبدل سواء المشاكل الاجتماعيه اللي غتولي اولويه سواء واحد المجموعه ديال التداعيات اللي مسات اللي غتبدل حتى البرامج يمكن الجهويه اللي كانت ولا المحليه اللي كانت في سواء في الصحه في التعليم في الى اخره. اذا التفكير الان غادي يدخل في اطار واحد مقاربات ديال ما بعد كورونا ما هي المشاكل الحقيقيه يمكن السوسيو اقتصاديه يمكن اللي خصها تدرس ما هي واش هي توضيح الرؤيه ستادير واش هي لا فيزيبيليتي اللي عندنا مثلا ديال الدور ديال لي كوليكتيفيتي لوكال ديال لي بارتي بوليتيك شنو الدور ديالهم في اطار تفعيل هذه العمليه هذه لانه لحد الان مازال ما حتى شي حاجه ما تفعلات بواحد الشكل اللي غادي يعطينا واحد الرؤيه واحد المواكبه واحد باش يمكن هذا لا ترانزيسيون هذا لو شونجمون ما يكونش بروتال ويكون عنده انعكاسات اللي ربما ما فكرناش فيهم نهائيا. دونك اللي يمكن خص يتخاذ الان هو راه سي اون اوبورتونيتي يمكن هاد لا كريز هذه لي كريز سون جينيراتريس دو كو كونستركسيون. معنى لي كريز اي ما كانش كريز اللي ما كتخلقش واحد اعاده التنظيم اعاده الهيكله اعاده يمكن التفكير في واحد المجموعه ديال الاساليب اللي كانت سائده اللي كان ربما تنقولوا بان ما يمكنش يكون بغير يمكن الان نقلبوا التساؤل باش لانه غادي تخلينا نشوفوا يمكن نبدلوا يمكن المنهجيات نبدلوا البرامج نبدلوا يمكن التحالفات يمكن تبدل يمكن كيفاش التموقع ديال السياسه التعليميه الصحيه السياسه العموميه بشكل عام كيفاش يمكن تموقع في اطار التصحيح واحد المجموعه ديال المسارات يمكن كيفاش البحث العلمي اللي يمكن الان اكتشفنا بان الدول اللي يمكن استطاعت باش تواجه هذه المخاطر هي الدول اللي يمكن كان عندها واحد الاستباقيه في المجال ديال البحث العلمي الى اخره. اذا واحد المجموعه ديال الانشطه المحاور اللي غتعطي واحد الصبغه معقده مركبه اللي تستدعي واحد التفاعل واحد الانخراط اجتماعي واسع بالفئات ديال كل مجتمع. الخطر اللي يمكن كاين هو انه كيفاش يمكن ما يكونش واحد التغيير بروتال
اللي غيكون اللي غادي يخلق واحد لا كاكوفوني، يخلق واحد مجموعه ديال الخلط الاوراق وخلط، سواء وخصوصا تنشوف بان مثلا 2021 غتكون انتخابات كيفاش يمكن فهذا التلاحم اللي كان يمكن يزيد يواصل وما توليش غير ندوزو لابري كوفيد وغندخلوا في واحد العمليه اخرى ديال انتخابويه اللي تتخلق واحد جيستيون ديسبارات ديال لي زيفي ديال لا كريز، وبطبيعه الحال تيكون عندها الاثار والتداعيات كبيره سواء على المجتمع او على مصداقيه المؤسسات الى اخره. اذا اللي بغيت نشير ليه هو انه هذا كوفيد 19 في حقيقه سي لين دو ديماركاسيون اونتر افون اي ابري، بغينا ولا ما بغيناش، لانه بزاف الناس تيقولوا اون ني با بروفيت دو ليستوار، ما يمكنناش نفكروا ديال غدا حنا ما شايفينش غدا، ولكن تنشوفوا بان الاثار ديال هذه المسائل غادي تكون غدا. اذا هذوك الاثار غادي يمكن يخلقوا واحد اشكالات اخرى اللي خصها التعامل ديالها بشكل جديد. اذا مطروح سواء في المغرب سواء في فرنسا سواء في اوروبا امريكا الى اخره. تنشوفوا مثلا امريكا اللي كانت في واحد الوقت اللي كانت تقريبا الشوماج هابط، لي زانديكاتور ايكونومي كانوا من داك الشيء رفيع الى اخره، الان وصلت اللي تقريبا كلشي تقلب في ظرف شهرين تقريبا. اذا هذا هو اللي تيخلينا يمكن نفكروا بان القوه ديال الجائحات وديال هذه لي بانديمي على لي زيكونومي لي زوم لي سوسيتي لي انستيتيسيون لا بوليتيك ليتا اكسيتيرا. ابري الكوفيد دونك كاين هذا كما قلت سابقا بان الازمات عندها سلبيات كبيره، ولكن عندها ايجابيات في المجال لانه كتخلق واحد لا سينيرجي كوليكتيف، واحد التفاعل جماعي لايجاد حلول جماعيه لواحد المشاكل الجماعيه. اذا هذا هو ربما هذه هي السياسات العموميه اللي يمكن خصها تفعل بواحد الرؤيه جديده. وحنا الان عندنا مثلا واحد لا كوميسيون الان كي ريفليشي سور ان نوفو موديل دو ديفلوبمون، واحد برنامج جديد للتنميه. يمكن الان لوبورتونيتي حتى لا كوميسيون بور اوبسيرفي كونستروير اناليزي ايكوتي كومبروندر اي بارطاجي. كاين واحد مجموعه ديال المحاور اللي يمكن كتعطيها لها هذه الجائحه بحال ان لابوراتوار، بحال المختبر d'observation des pratiques des hommes, des politiques, etc. Donc quel modèle de développement nous voulons pour le Maroc? Je pense bien c'est là كتحضر من الان. كنا كنقولوه قبل quel modèle de développement nous voulons pour le Maroc، الان غادي يتقال اكثر لانه عرفنا واحد مجموعه ديال الهشاشات ديال القطاعات، سواء الصحه مثلا سواء التعليم سواء. اذا كيفاش يمكن غادي هذه القطاعات تمركز وتولي اولويات في اطار السياسات العموميه. Est-ce que nous allons toujours nous appuyer sur nos partenaires historiques ou nous allons nous ériger les bases d'une économie nationale basée sur la consommation intérieure, l'industrie, etc. Pour مع واحد الطبقه ديال الطبقه الموسطى، كيفاش يمكن نتعاملوا مع الطبقه الوسطى اللي حسينا بان الان كتعيش واحد النوع ديال الهشاشه. اذا كيفاش يمكن غنتعاملوا معها بشكل جديد برؤيه جديده. دونك كاين الديفلوبمون بطبيعه الحال. كاين واحد الهاجس اخر اللي يمكن لحد الان كنتكلموا عليه ولكن ما عمرو تفعل بواحد الشكل بقوه في اطار السياسات العموميه، وهو ما يسمى بالتنميه المستدامه. تنعرفوا بان الطبيعه او البيئه شحال ما تعاملنا معها بعنف كتعطي انعكاسات اخرى. كيفاش يمكن ناخذوها بعين الاعتبار في جميع السياسات العموميه كمؤشر يمكن حتى المصداقيه ديال السياسات العموميه. اذا لو ديفلوبمون ديورابل عنده واحد الطابع اللي مهم سنترال. في نفس الوقت ما يمكنناش نتعاملوا مع الامن الغذائي بواحد الشكل بسهوله. واخا كان القمح في فرنسا رخيص على ما نتجو هنايا، من الاحسن نتجو هنايا لانه تيخلق واحد دي سافوار فير مانتنير
une culture paysanne, mais aussi ça permet à un moment donné بحال الآن كلشي مسدود تنلقى القمح عندي. Donc عطيتك مثال بمعنى la sécurité alimentaire est fondamentale. Je crois qu'il faut la remettre au centre des préoccupations de développement. La santé, l'éducation, la recherche scientifique, la justice sociale, les droits et démocratie. هذا كاملين محاور اللي لا يمكن أن نخفي لها في أي تفكير مجتمعي شامل حول يمكن التداعيات اللي يمكن غادي نستدركوها ونصحوها في مستقبلا. دونك لومبلور ديال لا تاش بطبيعه الحال هاد المشاكل كامله معقده اللي خصها تقريبا على فوا ان بوليت واحد السياسه فولونتاريست ولكن واحد الاشراك ايجابي ديال جميع الفاعلين وبطبيعه الحال سواء فاعلين عموميين سياسيين مجتمع مدني الى اخره الخواص الى اخره ولكن في اطار واحد من النوع ديال المسؤوليه المتقاسمه. اذا Bien, donc savoir transformer la crise en opportunité يمكن هذا هو كيفاش يمكن نحولوا هاد الأزمة هذه كمولدة للأفكار للفعاليات للقدرات نظن كنا محتاجين واحد شي تصرفيقه بحال هذه اسمحوا لي اللي يمكن تخلينا يمكن نعاودوا التفكير حتى في qu'est-ce qui donne sens aux choses. Est-ce que واش c'est le travail il est créateur de sens, créateur d'identité, créateur de richesse. اذا يمكن كيفاش يمكن نعاودوا في اطار تفكير العائله بواحد المجموعه ديال المحاور اللي يمكن تستردكات وكان واحد الاستدراك ديالها في هذه الفتره هذه. Donc comment saisir l'opportunité pour renforcer le service public? Je pense بان الان الا شفنا كانت واحد مجموعه ديال المجتمعات ولا السياسات سواء في اوروبا امريكا الى اخره اللي كانت تحاول تقلل من الفعاليه ديال لو سيرفيس بوبليك لصالح لو سيرفيس بريفي. يمكن الان خصنا نشوفوا يمكن راه ما يمكنش نفرطوا في واحد لو سيرفيس بوبليك اللي يمكن عنده واحد النوع ديال كضمانه اجتماعيه ضمان المساواه ضمان الانكليزيون سوسيال الى اخره اعاده الادماج الى اخره. دونك ان كونستات كاين واحد مجموعه التغيرات يمكن اللي ظهرات. دونك حسينا بان كاين غير في هاد الشهرين هادي قبل باش غادي السي مصطفى مريزق يدير واحد لا كونفيرونس بحال هذه في لونيفرسيتي بوبولار سيتي امبونسابل. خصو يجمع الناس ويدير لا بوز يدير هذه تتولي كبيره. الان ولات يمكن واحد عطات واحد الفكره اخرى في قدره الانسان او المؤسسات او الشرائح لاستعمال ما يسمى بالخدمات ديال الانترنت في نطاق واسع. عارفين بان تقريبا الان كما كانش الانترنت كيفاش يمكن غادي نعطيو الدروس ديالنا كيفاش يمكن غادي نتواصلوا يمكن كيفاش يمكن اذا كيفاش يمكن نفعلوا في هذا المجال هذا باش يكون عنده واحد لاكسي ديموكراتيك لينا ولا الان ولا في واحد المجموعه ديال الدول الفقر لي كريتير ديال لا بوفرتي كاين ليكونوميك اكسيتيرا مي كاين حتى لاكسي ديال الخدمات منهم الانترنت. Donc affronter le Covid nécessite un courage politique, une clairvoyance stratégique avec une capacité d'innovation, de suivi, d'accompagnement. Il est primordial justement d'encourager la recherche scientifique, l'innovation, l'économie du savoir comme moteur de développement durable et des territoires. Et il faut revoir le système fiscal, je pense, national pour être plus juste, permettant une répartition équitable des richesses,
le mode de gouvernance aussi الحكامة اللي يمكن خصها تدخل في هذه العملية ديال إعادة النظر إلى آخره. Il est primordial aussi de mettre en place les jalons d'une économie solidaire basée sur la production collective, les produits locaux, tiroirs, durables, des plateformes d'échange numérique locales, de commercialisation, etc. etc. Donc, il y a une مجموعة ديال les chantiers les مستقبلية. دونك تنقتربوا من الانتهاء من هذه المحاضره. يمكن واحد المجموعه ديال التداعيات او الانعكاسات على المجتمع ككل. لاحظنا بان كاين واحد لاكسونتياسيون دي ديفيرونسياسيون سوسيو ايكونوميك، واحد التمايزات اجتماعيه ما بين الشرائح الاجتماعيه، لو فونكسيونير امبلويي، لو سالاري دو بريفي، المستخدمين ديال الجمعيات والقطاع التعاونيات الى اخره، لي سالاري ديال لانفورمال، لي زارتيزون اي كوميرسون. كل واحد ما كيعيش هاد الاشكاليه بنفس المزاج او بنفس القناعه او بنفس الطريقه. اذا كاين هذا ان رونفورسمون دي جروب. جو كخوا كيل فودغي ريفوار هذا كاين ايكيليبراج. بون نظن كاين هاد واحد المجموعه ديال المشاريع اللي طلقات في هذا المجال. كاين لا بروجيكسيون اي لي ديال لا بروجيكسيون اي لي بريوريزاسيون يمكن اللي داروا الان. تقريبا كل واحد دار واحد المجموعه ديال لي بريوريتي في راسو، سواء على عائلته، على الخدمات ديالو، كيفاش يمكن تفعل في اطار واحد الحوار وطني اللي يمكن يعطي واحد pour essayer de réguler les mouvements sociaux, les conflits sociaux، لانه هذا الان تيفرض راسو بواحد الشكل كبير. Par contre, il y a un capital de confiance important اللي خصنا نكابيتاليزيوه pour impliquer la population dans les réformes à venir. Donc كاين الثقة يمكن المتبادل اللي كاينه، اللي يمكن كيفاش يمكن تفعل في اطار صالح واحد الخدمه جماعيه. دي nouvelles aspirations sur les valeurs essentielles, les fondatrices de l'humanité, l'identité, les appartenances, etc. اللي يمكن كيفاش يمكن نخدموا على واحد مجموعه ديال المسائل اللي تخلينا نواصلوا هذا التفكير في اطار المشروع التنموي اللي يمكن غادي تقترح في اطار في اخر جوان. Des innovations scientifiques et techniques, le retour à la place de la famille. لاحظت بان كاين واحد مجموعه في لي ريزو سوسيو الى اخره، واحد النقاشات اللي تقول le retour de la place de la famille dans la société après le recul, l'individualisme الى اخره. كيفاش يمكن نستحضروا هذا التموقع، لانه c'est un changement du sens, c'est-à-dire à un moment donné peut-être le sens du travail à seconder واحد المجموعه ديال الحاجيات ديالنا، كيفاش يمكن تخلق واحد الاولويات في اطار لو سيستيم دي بوزوان ديالنا. redéfinir les règles ديال la mondialisation. هذا اشكال اخر، لانه كيفاش يمكن شنو هما لي règles d'une coopération durable équitable. شفنا مثلا لاروغونس اللي تخلقات في اطار هذه الجائحه، حتى لي ديناميك ديال لا بيراتري اللي كانوا في واحد الوقت بواحد الشكل كبير، رجعوا شحال من دي ماتيريال ميديكال جا لشي بلاد مداتو بلاد اخرى الى اخره. دونك وصلنا لواحد العمليه اللي مون دوني كل واحد كيفكر في مصلحته، كيفكر في شعبه، كيفكر في الحدود ديالو الى اخره. اذا واحد مجموعه ديال السياسات اللي خصها تدخل بواحد التموقع جديد، وخصوصا ما يسمى لا sécurité alimentaire, sanitaire, technologique, éducative, énergétique, la protection des ressources naturelles, développement durable, la lutte contre les changements climatiques اللي يمكن خصهم يدخلوا بواحد الشكل لانه تيخليونا يمكن ندبروا اكثر اي جائحه مستقبلا. Le mujtama al-madani, donc l'action associative a connu une mutation importante, donc la création d'un espace virtuel d'échange, de communication, d'action
mais aussi de plaidoyer. Donc là تنشوف مثلا في les réseaux sociaux شحال ديال لي كونفيرونس شحال ديال لي رونكونت شحال تقريبا يوميا كنتصل بشي دوم. اذا كاين واحد المجموعه ديال التفاعلات في اذا لو نيميريك غادي يمكن يدخل غادي يعرف واحد الطوره كبيره في المجتمع المغربي وفي المجتمعات بشكل عام كيفاش يمكن نتعاملوا معه لانه يقدر يكون عنده حتى انعكاسات سلبيه على التفاعلات الاجتماعيه اللي كنعرفوها. Donc, une manière de se saisir du numérique et des technologies de l'information, des réseaux sociaux pour constituer un peu son action. Comment sortir du local vers des échelles supérieures. Là, تديك الجمعية اللي يمكن كدير l'action ديالها غير في الدوار مع النيميريك بدات ديرو à l'échelle nationale. إذا دخلات في des échelles beaucoup plus supérieures, je dirais même mondiales, اللي on peut se connecter avec من فرنسا et ailleurs. Donc, كيفاش يمكن نتعاملوا مع هذا le local dans la mondialisation en quelque sorte. Donc, repenser un peu le partenariat et le réseautage. C'est مسألة اللي كتطرح كتفرض راسها. Repenser l'action dans l'espace public en convergence avec les autres acteurs et la dimension du plaidoyer qui ressort avec force في كل الأنشطة الجمعوية ديال المجتمع المدني اللي تنشوفوها. Donc le développement durable ne doit pas être réduit à un slogan, mais يمكنش خص يكون غير واحد السلوغان اللي كان خص يكون واحد ممارسة عملية وخصوصا اللي كتطبع وكتندمج في اطار السياسات العموميه وهذا بطبيعه الحال واحد التحدي اي سي ميم ان لونجو يمكن ديال لو موديل دو ديفلوبمون ديال دوما باش لا كولتور اي جو تيرمين سي شوي سور لا فان الان كونتريرمون اللي تنشوفوا مثلا غالبا الثقافه هي اللي تنفكروا فيها الاخر ولكن تنشوفوا في هذه المرحله ديال الكونفينمون لا كولتور خدات واحد الصبغه اخرى واحد المعاملات اخرى الريبرتوار دي فيو ريبرتوار ميوزيكو دي زيكري الافلام دي ساتير دي بلاك دي ريغ سور سوا اي سور لي زوت دي فو ليشانج دو فوتو. اذا لا كولتور عندها حتى موقع ديالها لانه هي سي لو سيمون هي السمه اللي كتخلق المجتمع ما يمكنش يعيش غير بالاقتصاد ما يمكنش يعيش غير بالسياسه الثقافه هي هذا لو لين ديناميك entre qui fait société en quelque sorte. Je crois هذا هو اللي يمكن من ضمن المسائل اللي خص حتى السياسات الثقافيه ديالنا تعرف واحد التموقع واحد الاشارات نساوهم الفنانه راه حتى هما مسكين غادي يعيشوا واحد الكرفيصه كبيره في هذه العمليات وخصوصا في هذا الصيف هنا كان بزاف ديال كاين الفنان الكبير وكاين الفنان ديال الدوار الفنان ديال اخره تيخدموا في العراس تيخدموا في واحد المجموعه ديال المسائل حتى هما بداتهم غادي يعيشوا واحد المجموعه ديال المشاكل الاجتماعيه. Repenser en profondeur le modèle économique actuel donc c'est كيفاش يمكن السؤال يمكن الرئيسي هو qu'en est-il au Maroc qu'est-ce qui se prépare comment on peut le préparer وهذا يمكن هو باش غادي نختم وشكرا. بطريقة ربما إشارة واحدة في لو سونس ديال نيكولا هيلو اللي تيقول بأن c'est un problème des valeurs c'est aussi c'est une crise c'est beaucoup plus qu'une simple crise sanitaire c'est une crise économique écologique sociale et même civilisationnelle. Je pense bien à la dimension civilisationnelle qu'il faut repenser même dans un modèle de développement par rapport au Maroc mais aussi du Maroc par rapport aux autres en articulation. Wa shukran.